اكتر الناس بيحصل معاها خروج في الحته دي. تابعوا كده معايا، تابعوا. انا عملت اهو، هطلع دلوقتي، لاحظوا معايا، بصوا ما خرجتش اهي. يعني انت المفروض تعمل طبعا انا بصور الفيديو ده الفجر عشان افيد الناس، والناس حتى مش بتفيدني باشتراك. انا مش عارف اعمل ايه اكتر من كده. نفسي حد يعمل لي اشتراك مره واحده. اشحت اشتراكات يا جماعه، اشحت. انت بتتفرج عليا؟ يلا بينا الفيديو عشان عندنا حل مشكله مافيا 2، الخروج والتهنيج. الله ارحموني. ربنا يخليك. السلام عليكم، انا باسل من قناتكم بيسو تكنولوجي. من اكتر المشاكل اللي بتواجه الناس وهي مشكله خروج لعبه مافيا 2 وفي نفس الوقت اللعبه بتلاج. النهارده ان شاء الله جايب لك برنامجين بسم الله ما شاء الله هتجربهم لالعاب كتير جدا جدا بتحل مشاكل اللاج، تمام؟ ومشكله الخروج هنحلها. اتمنى جدا جدا انك تدعمني باشتراك ولايك عشان استمر في المحتوى. القناه دي هتفيدك، يعني انت لو عملت اشتراك مش هتستخسر حاجه لما تعمل اشتراك عشان استمر بس، تمام؟ اول حاجه هتروح على مافيا 2 وتضغط عليها كليك يمين، وبعدين هتضغط على بروبرتيز، وبعدين على كومباتيبلتي، تمام؟ هتفعل ده لو مقفول عندك بالشكل ده هتفعلها كمسؤول، تمام؟ هتفعل الخيار ده، والخيار ده لو مقفول عندك هتفعله، وبعدين تضغط على ويندوز فيستا وتعمل ابلاي. اوكي، دي اول طريقه، تمام؟ كويس جدا. هتحمل البرنامجين دول هسيبهم لك في الوصف، تمام؟ هو في لينك واحد طبعا، هينزلوا بالشكل ده. انا عايزك تفتح بيسو تكنولوجي 1، مالكش دعوه ببيسو 2، تمام؟ هيفتح معاك بالشكل ده. هتضغط على تاني واحده، وبعدين هتختار مافيا، تمام؟ مافيا 2 هندور عليها، تمام يا جماعه؟ مافيا 2 اهي، هتضغط عليها وبعدين هتضغط هنا. هننتظر بالشكل ده عبال ما يدور على اللعبه، بيشوفها على سطح المكتب ولا فين يعني، تمام؟ اهو ما دام هو جاب لك دي يبقى تمام. تضغط على اوكي، وبعدين هتضغط على اخر واحده ديت، وهتختار ايه بقى؟ ريزوليوشن هو 800 في 600. ركزوا يا جماعه، الناس اللي هتقول لي طب احنا عايزين جوده كويسه، هقول لكم تعملوه من جوه اللعبه عشان الجوده تكون كويسه. تختار 800 في 600، وبعدين هتضغط هنا كده اللعبه، تمام؟ ان شاء الله مش هتخرج معاك، واللعبه مش هتلاج في نفس الوقت. يعني مشكله الخروج مش هتخرج، واللعبه هتبقى سلسه معاك في اللعب، ممكن تدعم 60 فريم او اكتر كمان، تمام؟ تعالوا بقى نروح للعبه عشان نشوف المشكله دي هل اتحلت، واوريكم كام اعدادات تعملوها، تمام؟ يلا بينا للشرح. طبعا يا جماعه زي ما انتم شايفين احنا دخلنا على اللعبه، تمام؟ اللي انا عايزه منك انك تضغط على خيارات، تمام؟ وبعدين على الفيديو، وبعدين هتخليها 800 في 600، تمام؟ هتخليها 800 في 600، كويس جدا. هتخلي جودة الظلال دي هتعمل لها ايه؟ متوسطة، تمام؟ لو لقيت الجودة مش كويسة هتخليها عالية، مفيش مشكلة، تمام؟ انا عايزك برضو على قد ما تقدر تخلي كل حاجة منخفضة افضل، تمام؟ لو عايز تعلي الام اس اي لام اس اي دوت يعني مفيش مشكلة، عليه. عايز تخليه 2 او 4 بس انصحك انك تقفله يعني، تمام؟ ده بيعلي برضو الدقة، تمام؟ بعد ما تخلص هتعمل رجوع، تمام؟ انا بس عايز اقول للناس اللي معربه اللعبه ان ممكن التعريب ما يشتغلش بقى بعد ما تعمل طريقه البرنامج. فانت هتعمل ايه؟ هتروح على الصوت، تمام؟ وعلى معذره انا يا جماعه ترجع ورا، وبعدين على اعدادات اللعبه وعرض الترجمه هتلاقوها مغلق، فانت هتفتحها مفعل اهو، تمام؟ هترجع وبعدين هتخش تلعب عادي اهو، نرجع وهتبدأ القصة بشكل طبيعي زي ما انتم شايفين. مش هيحصل بقى معلم زي ما انتم فاكرين، يعني انا العب معاكم، انا معاكم، يعني احنا بنتسلى مع بعضينا، تمام؟ انزل اعمل اشتراك، انزل فعل الجرس عشان القناه هتفيدك. انزل اعمل اشتراك والقناه هتفيدك زي ما قلت لك. طبعا يا جماعه انا رجعت لكم زي ما انتم شايفين اللعبه شغاله زي الفل، يعني ممتازه فوق الممتاز كمان، تمام؟ الترجمه شغاله زي ما قلت لكم، كانت معموله مغلقه عشان البرنامج مش اكتر يعني، تمام؟ اهو. هو لو كان في تخطي كنا تخطينا الحته دي، بس للاسف ما ينفعش نتخطى، تمام؟ احنا بنلعب مع بعض. انا بقالي كتير نفسي ابقى جيمر اصلا، يعني عايز ابقى جيمر العاب، تمام؟ يا هلا يا هلا، ده انا هنكسرك انت اللي يا راجل يا عيني، راجل ملوش ذنب والله يا جماعه، تمام؟ تعالى نقتل المعلم بقى دوت، تمام؟ واقتل ده هو يا ابني انت اللي واقف قدامي ده. ايوه في حد تاني، ايوه ده تبعهم ده، ماشي.
ايوه نتحرك يا ابني، اجري يا ابني، الله يكرمك اجري. هو ماله يا جماعه عامل كده ما بيجريش؟ طبعا هم هيضربوا نار من هنا، انا طبعا مختمها قبل كده، مختمها. صلوا على النبي يا رجاله، صلوا على النبي. ماشي. الناس بقى يا جماعه ايه ده؟ طب انا ما ايه؟ طبعا يا جماعه بيحصل معاهم خروج في الحته دي بالذات، اكتر الناس بيحصل معاها خروج في الحته دي. تابعوا كده معايا، تابعوا. انا عملت اهو، اطلع دلوقتي، لاحظوا معايا، بصوا ما خرجتش اهي. يعني انت المفروض تعمل اشتراك من دماغك، يعني انا مش عارف هتستفاد ايه لو ما عملتش اشتراك، هتستفاد ايه؟ ها؟ يعني مش عارف. ماشي. انا بصراحه انا هلعب شويه، انا بقالي كتير عايز نحذف قنبله. يا ابني افتح القنبله الله يكرمك. بوم. الله قنبله. طبعا والله اللعبه دي ممتازه يا جماعه، فوق الممتاز، انا بحبها جدا جدا يعني. تمام. ايه ده بيولع؟ ماشي. الله يرحمك يا صاحبي، والله كنت محترم جدا يعني. بس انا حي يا عم، ما انت مالكش دعوه بيا، انت ركز بس. طبعا الصوت مش هيبقى شغال عندكم للاسف، فانتوا هتتفرجوا عليا من غير صوت. تمام. عايزين ناخد رشاش. ايوه ناخد، نقف هنا. يلا يا معلم افتح الباب. تر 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 تر. هو ما بيعمر. تر. ايوه يا جماعه ايوه. والله انا فرحان جدا جدا اني معاكم، والله العظيم والله العظيم فرحان. ايه ده؟ احنا هنخش من، انا نسيتها اللعبه. ماشي. ناخده كفر كده. خد ياض. انت ليه من عمك بيسو؟ ها، في واحد هنا، انا حافظك، انا حافظك من زمان. اللعبه زي ما انتم شايفين سلسه يا جماعه، والله العظيم حاجه عظمه. هنفتح الباب ده بسم الله. ايه ده؟ بوم بوم بوم. طبعا دول هيموتوا دلوقتي، انا كده كده زي ما قلت لكم مختمها نهائي يعني كلها. طبعا هيجي دوت يخش من هنا. انا بلاش يعني الناس اللي لسه بتلعبها جديد بلاش اتكلم عشان ما احرقش وكده يعني. تمام. ايه ده يا ابني؟ انت رايح فين انت هو يا حبيبي؟ دخول الحمام زي خروجه زي ما بيقولوها ولا ايه؟ ايه يا ابني انت يا ابني؟ يا ابني احترمني يا ابني، حتى يا ابني احترمني. معيش غير 32 طلقه او 17. ماشي. يا حول ولا قوه الا بالله. ليه بتزقي صاحبي؟ الله يرحمك يا صاحبي، كنت محترم والله العظيم. مت يعني، انت مت شهيد تقريبا، مش عارف بقى. تمام. ايوه ماشي. ناخد الرشاش ده. تعالولي تعالولي، ده انا هكسركم بالرشاش. انا بس اندمجت شويه يا جماعه. ماشي ماشي. تاني برضو ماشي. يا ابني اللعبه ما بتلكش معايا، انا اللعبه ما بتلكش معايا يا حبيب، مهما تعملوا اللعبه مش هتخرج. اهو هنكسركم. بص هخلي الجهاز يتحرك كده. الجهاز بيعمل كده. والله بيعمل كده. طبعا الدبابه بصوا هتعمل ايه دلوقتي. يا ابني موت بقى. هنقتل دول قبل ما الدبابه بتعمل. افضل حته دي احسن حته طبعا الحته دي. وهنختم يا جماعه. بصوا الحته الجامده دي. طبعا ايه هو اهم. لا تمام الحظر. ماشي. ده افضل حته هنعدوها وبعدين نختم. والله انا فرحان جدا جدا يعني، نفسي اطلع ستريم العاب وكده، بس انا للاسف بحب الشروحات. انت هتقتلني؟ طبعا مش هيقتلني. لا تطلقوا النار يا اولاد، انتم تعرفون لدي عرض لكم لانهاء الحرب. طبعا اللي في الشارع ماسك. ماشي ماشي. ماسك اللي هو الميكروفون ده، مش عارف ايه اللي بيتكلم ده، بيقول لهم تقتلوش النار. بس كده يا جماعه، دي كانت نهايه حلقتنا النهارده. اتمنى جدا ان اكون افدتك. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اشتراك ولايك. كان معاكم باسل من قناتكم بيسو تكنولوجي. اشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الى اللقاء.